الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم النبي ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله. السلام عليكم. ابوي، لك ابو الصلاة، ابو الصلاة، الشيطان راح يطقك. ابوي، ابو الصلاة، الشيطان راح يطقك. لك ابوي، اخر عمر، لك ابوي. هذا الشيء جاي يشوفه قلة ايمان برب العالمين. روح كمل شغلك واتقى الله بصورة صحيحة يا مصطفى. والله ما ادري ايش اقول لك يا ابو ايليا، الشفته مو شوية، هاي حتى بالاحلام تجيني، حتى من البيت انا موجودة هاي الاحلام عندي، الكوابيس ما جاي تعوفني ابد. خل اقوم اكمل شغل. الحقوني يا ولد، الحقوني يا ولد، هذا شيطان، الحقوني، هذا شيطان، ولكم تعالوا يا ولد. الحقوني يا ولد، الشيطان راح يقتلني. لك بابا انت شبيك؟ والله سودنتنا، صار لنا 3 ايام هنا نشتغل. شيطان، لك شيطان. سودنتنا، لك بابا اسكت، ماكو شيء اسمه شيطان، انت ما ضعيف، صلي على محمد واشتغل، ارجع شغلك يلا. قال شيطان والله. شيطان. استاذي كمل الشغل، اروح، محتاج شيء؟ توكل بالله حبيبي، ما محتاج شيء. استاذ هم كمل شغلي، راح اروح للبيت، محتاج شيء بعد؟ لا لا، هذا منتظرنا، انا مخلصت، خلي وصلك بطريقي. مصطفى راح اروح انا عايز المحل، تعال ورانا. لا لا.